اليوم راح نميز الفرق بين الاصوات مال الاو واليو والدبليو. هواي ناس ما يعرفون يمتى يكتبون او، يمتى يكتبون يو، يمتى يكتبون دبليو. حرف الدبليو هو لفظ الواو باللغه العاديه، لكن احنا راح نأجله على فيديو ثاني لان بيه ملاحظات. راح اضيف البدال حرف الاي حتى يكمل المسيره. حرف الاي معناته مد. مثال على الاي كار، كار. كذلك كان. شوفوا الكلمة شلون تمد، كار، كان. نجي لحرف اليو. حرف اليو قطع على وزن كات، بات، مات. أما حرف الأو دائما يكون رفع مثل كو، دور. فحرف اليو قطع، حرف الاي مد، حرف الاو رفع. راح اعطيكم كلمة انتم خمنوا شنو راح تكون. كم. هاي شنو؟ صحيح، يو. شكرا لكم.